بسم الله الاخوان، توكلنا على الله. اليوم عندنا بقعة تجارية راهي تماك، يعني بقعة ديال 117 متر اللي كتبنى R+2 وفيها la cave والمحلات التجارية بالقرب من هذا المسجد هذا. يعني اللي كيعرف المدينة راه غادي يعرف البلاصة بالضبط فين جات. هنا كاينه pharmacie وتماك كاين école اللي كبيرة بزاف تبارك الله، راه ال transport ديالها. والبقعة هي هذه، هي الثالثة من بعد الشوكه، هي الثالثة، فيها 117 متر، يعني titre مسجله محفظه، كلشي الامور القانونية ديالها مزيان. كتجي الشمس ديال العشيه، يعني مشمشه من العشية مزيان. قلنا 117 متر، titre مسجله محفظه، كدير فيها la cave والمكازا وال première وال deuxième والسطح. الشارع ديال 20 تبارك الله راه كبير، وعندك ال parking من هاد الجهة هادي. في هاد البلاصة كاين مسجد، وكنظن كاين des plans باش يكون حمام وداكشي المرافق الاساسية. بطبيعة الحال راه كاينين في تجزئه السعد وتجزئه اليوسفيه والفراج، راه فيها مسجد وفيها حتى حمام وفيها يعني كاع داكشي اللي غيحتاج. راه قريبه تقريبا غير واحد 2 دقائق على الفراج. lotissement ديال المعروفة بولاد البكري، يعني ديال هادي lotissement، يعني فيها بقاعي تيترات ووراها كاين بقاعي فيلا، واحد الصف لهيه فيه بقاعي فيلا. كيف ما قلنا الاخوان، هذه 117 متر، 117 متر، titre مسجله محفظه، كلشي الامور القانونية ديالها مزيان. نتوما كتشوفوا الدنيا كيفاش دايرة هنا. هذا راه سكن اقتصادي وهذه بقعة R+2، هذه بقعة تجارية 117 متر. voilà الاخوان، مدينة برشيد، lotissement اللي معروفة بولاد البكري، الثمن ديالها 5900 درهم للمتر، وكنظن ان شاء الله صاحب العقار يقدر يتفاهم في شي حاجه. المهم 5900 درهم في 117 جات تقريبا 69 مليون سنتيم. voilà الاخوان، ندير بكم واحد الاطلاله خفيفة باش تشوفوا lotissement فراج اللي ما كيعرفش هذه البلاصة هذه بالضبط. Lotissement فراج انا غادي نوريها لكم دابا ان شاء الله. يعني الدنيا راه باقا خاوية شوية، ولكن الناس راه ساكنين بخير هنا. يعني صراحة انا عجبتني هاد البلاصة في الهدوء ديالها. مسجدها هو هنايا، وهذيك هي فراج. من هناك كاين حمام، كاين جميع المرافق، كاين محلات تجاريه، كاين كلشي داكشي اللي غادي يحتاج الانسان يعني في التقضيه وداكشي. voilà الاخوان، كان معكم كريم بلعبدي، الرقم ديالي 0707 47 73 01. تهلاو في روسكم.